معكم جديد من قناة يوسف اسطورة النار. رح نلعب map في لعبة Roblox map اسمها تصليح سيارة. اشتركوا بالقناة واللي مش مشترك اشترك، تابعوني على اليوتيوب والتيك توك. يلا نبدأ فكرة المقطع. الحين نجي هنا نشوف، okay نروح نجيب شنو الباب حق السيارة يعني. حلو، ما نقدر كذا نجيب الكفر، نجيب كفر، خلينا نشوف الكفر اللي حقه. طيب نشوف ذا، نشوف اي كفر. حلو، كذا نضغط الحال. لا سوي كذا، شلون نسويها؟ هيك. okay عرفنا ايش نسوي. حلو، نغير. wow okay دقيقة. okay يلا جيب. شرينا ولا؟ هي انا شريت. يلا لازم نحطها عشان مش بعيد كتير، يعني مش هقدر كتير. اوكي نركب البقاط الحين، بعدين برصاني نحط في برصاني. كم في باب؟ يلا نشتري باب وباب، بس بابين هنا. نحط الباب الأول، الباب الثاني. أيوة، باقي شيء ثاني نحطه اللي هو كان على كاميرا. استنى خلينا نجي. السلام عليكم جينا. يلا السلام عليكم كذا. لا مش ذا أقل. أيوة كذي. okay يلا، يعني كل شيء غير فيها. نشتري شيء كفر أبغى بس. أنا بيكون عندي شغلة. وين رسمة؟ لا عنده. okay سمح بس بحفظ له بس. بس عندي 8 من ذا. أخذ ذا. يلا شو صار بعد؟ شو اسوي يعني؟ وين اللي ذا؟ نشوف. يلا ليش ما يجي؟ باباني يعني ليش؟ نضغط هنا، نحاول ندخل بس ما يجي ليه. يلا نشوف دقيقة. سوي كمان شوية دقيقة. دقيقة. هيك. كذا كنا عرفت. حلو، أخيرا عرفنا. حلو، يعني إذا يطلع العلامة خضرا هنا يعني خلاص بكون أقدر. يلا نظف السيارة. يلا نظف. بعدين تحت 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 في وخلاص. ايه هنا بعد نشيل هنا ونشيل، بعدين اللي هنا. حلو، كل سيارة كأنها جديدة. نكمل هنا. يلا okay، حاليا راح نشوف اللي هنا الكابوت، بعدين اي هنا صح. بعدين في شيء، خلينا نشوف نتأكد في شيء ولا ما في. وين الرسمة هذه؟ مسح مسح مسح. okay، السيارة كذا ونسوي شيء ثاني نسويه ولا خلاص؟ في اللي ورا خلينا نسوي الشيء، بعدين نسوي بسرعة. يلا وينه؟ اللغة. حلو، في شيء فوق، في شيء فوق ما سويناه. تمام، هذا ما دخل لحد تبوك. okay، الحين نسوي الشيء اللي بعده. يلا نسوي. okay يلا خلينا نكتب كفر. عندي واجد كفر. بعدين نشوف الشيء اللي بعده، البيبان. okay يلا، كان عندي بس نركب باب، نشيل ذا ونشيل ذا ونحط ونحط. سهل اللعبة دي، سهلة. وبعدين شو نسوي يا ترى؟ انت نطلع وش حد اللعبة. يلا الحين فهمت. يلا okay، اتوقع اي شخص يطلع من ال game من اللعبة يعني اتوقع يعيد. ما يلا سريع سريع سريع. ايوه هنا بعد. يلا يلا خلنا نعمل كذا. في شيء هنا صح؟ صح ايوه، خلنا نعمل وين؟ ايوه هنا في. يلا لازم نخلص بعدين، وخلاص نضغط على اللي هنا. بعدين نشوف، خلنا نمسح السيارة. مسح مسح مسح، وهنا مسح، بعدين هنا مسح. ما حد ادخل. استنى خلنا ننظف. تجعلني اضغط بس ما حضغط، بس ودي متأكد يعني السيارة نظيفة ولا لا. يلا خلنا ننظف خلنا ننظف. يلا okay، اشوف السيارة كأنها جديدة. يلا خلنا نوريك بعدين اضغط. wow ايش ذي؟ ايش ذا؟ okay نطلع العدة، نطلع شيل شيل، بعدين نشيل ذا. ايش ذي؟ شنو هذا؟ طيارة ولا وش ذي؟ شكلها كأنها قطار. ايوه هوب. Okay، احنا رحنا شوي زيادة. وينه؟ نجمع جمع جمع. ذا ذا ذا. بس نوصل 100. ايوه، بعدين في حد الباب ولا ما في؟ خلينا نشوف شوي. لا، ما في حد الباب. Okay، في شيء. يلا يلا شوي. ايه، خلينا نكمل. نمشي بس، ذا بس خلينا ننظف السيارة ذي. شيل شيل. يلا، باقي هذا كان يقول لنا واجد. خلينا نشيل ذا بعد من هنا. زين، خلينا نضمر هنا. شكله ما ادري، ما لنا، عادي. يلا خلينا نكمل الحين بسرعة. ذا حاليا. ايوه، ذا كذا ننظف السيارة بس. وين اللي أشوف؟ يلا يلا، نظف خفيف أفلامنا. يلا كذا خلصنا نظف هيك. وكذا راح ننهي المقطع هنا. ايوه، بس كذا خلينا نخبر شوي. بس كذا نهاية المقطع، وصلنا لين حده كذا. لا تنسون like، اشتراك. كان معاكم يوسف، يوسف، يوسف. كان معاكم يوسف النار. like، اشتراك، والمش مشترك بالقناة يشترك، فعل زر الجرس، تابعونا على اليوتيوب والتيك توك. مع السلامة، مع السلامة.